السلام عليكم الاخوان والاخوات اللي كيشجعوني ديما، العائلة ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. الاخوان ديالي، كيف ما شفتوا في بداية الفيديو جبت لكم هذه الشقة هذه اللي جات في الحي حسني في درب التعاون سفليه قدام هذيك الجريدة. قبلوا على التصوير حيت هما اللي الدار هما اللي مصورين بالزربه. هاد l'appartement هادي فيها 52 متر، فيها صاله كبيرة وبيت كبير، مراح كبير، كوزينه كبيرة وحمام. هاد l'appartement هادي جات في واحد الدار ماشي في سكن اقتصادي، دار ديال العائلة، عائلة الله يعمرها دار، مفاهمين، كل واحد شاد الطبقة ديالو، كل appartement بال titre ديالها، وهاد l'appartement هادي بال titre ديالها بوحدو. الضرائب كلشي مخلص ليها، ما فيها حتى شي مشكل. هاد l'appartement هادي مشمشه، يعني الشمس ديال العشية كتدخل ليها حتى لداخل ديال الدار. الثمن ديالها 50 مليون، الثمن ديالها 50 مليون. كيف ما شفتوها راها مصلوحه مجلجه مفينيه كلشي. اللي عجباتو هاد الدويره هادي اتصل بيا على 07 13 47 77 00، 07 13 47 77 00. هما اللي الدار تاقوا فيا وتواصلوا معايا باش انا نشاركها معاكم، وعارفين الحمد لله، الحمد لله من نهار اللي درت هاد وسيطة عقارية كان واحد الاقبال كبير واقبال خيالي. كنشكركم بزاف على الثقة ديالكم فيا، والحمد لله بفضل هاد القناة هادي، هاد القناة الصغيرة قناتكم، يعني حاولت انني نقرب لكم ونقرب الناس كاملين، يعني بالنسبة للناس اللي باغيين يكريو وبعاد الحمد لله تواصلت معاهم وجاو كراو هنا في جنان العالية. واكيد كنختاروا العائلات، يعني هذا المجمع هذا مجمع نقي، وبغينا الحمد لله نكونوا فيه عائلات وخوت جداد وصحاب جداد وصحابات جداد اكيد. وهذا واكيد كندخلوا منين كيكون مثلا شي حد كيتيق فينا بغى يكري l'appartement ديالو ولا شي حاجة، اكيد كندخلوا ليه لناس محترمين، عائلة محترمه او des couples يلاه مزوجين. هادشي اللي كان الاخوان ديالي، وكنشكركم بزاف على الثقة ديالكم. وكيف ما قلت لكم بفضل هاد القناة هادي، كاينين الناس اللي باغيين يتنازلوا على ديورهم وبغاو يلقاو الشاري، الحمد لله لقيتهم بالشاري وكانت الامور دازت يعني بواحد السهولة ودازت الامور بخير وعلى خير، اللهم لك الحمد، وهذا من فضل ربي الحمد لله. انا الصراحة ما كنتش باغا ندير هاد وسيطة عقارية، حيت انا كنت كنخدم الناس كيعيطوا ليا كنتواصل معاهم كنخدم معاهم انا والفريق ديالي، ولكن الحمد لله تحت الطلب ديالكم منين لونسيتها في القناة اللهم لك الحمد كان واحد الاقبال كبير وخيالي. والصراحة صراحة انا عارفاكم كتبغيوني، وكيف ما انا كنبغيكم وثيقين فيا كيف ما انا كنثيق فيكم، كان واحد الاقبال كبير صراحة ما كنتش كنتصوروا. كنشكركم بزاف بزاف، هكا حنا كنتعاونوا مع بعضياتنا، نتوما كتعاونوني انا كنعاونكم، هادشي اللي كاين. وبالنسبة لهذا الاقبال هذا الحمد لله كان ماشي غير في جنان العالية، ناس ثقوا فيا في سيدي عثمان، في بوسكوره، في سيدي معروف، في الولفه، فرح السلام، في الرحمة كلها، اللهم لك الحمد. كنشكركم بزاف بزاف. وكيف ما قلت لكم هاد l'appartement هادي راه زوينة، جات في حي التعاون، في الحي حسني، سفليه مصلوحه مقاده، اللي بغاها واللي بغى يشوفها يتواصل معايا، ومرحبا والف مرحبا. الثمن كيف ما قلت لكم 50 مليون. كنبغيكم بزاف، وفيديو اخر ان شاء الله.